واش الشباب، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ اول حاجه، شكرا بزاف، ما بقى لينا والو نكملوا 10,000 اخ واخت. ما عرفتش البنات واش كاينين، حيت الاغلبية ديال الناس اللي كيكومونطيو غير الدراري. الا كانت شي بنت بين راسك في ال commentaire اختي. ثاني حاجه، بالنسبة لل réaction اللي درنا البارح على سبعاتون، دويت بواحد la façon هكا يمكن ما عجبتش الناس ديال سبعاتون. وش نقول لكم، واش كتبغيو بنادم يمشي لكم على الكانه ديالكم؟ يعني بنادم الا قال لكم داكشي اللي تيعجبكم، ما قالش لكم داكشي اللي كيعجبكم، ولا خالفكم غير في واحد شي شوية ديال الراي كتسبوه. حذاري من السبان، راكم عارفين السبان بعدا فين كيدي. ثاني حاجة بغيت نقول لكم، انا راه ماشي شي وحده اللي يلاه جيت البارح ولا يلاه بنت البارح، ولا واحد ضحكني قال لي انت بنت 2007 او حتى الدرجة بينا فيا انا بنت 2007. ما عليناش، نخليوها 1000 بنت 2007. الراب كنت كنتصنت ليه انا à l'époque فاش كنت برهوشه صغيره، OK، كانوا خوتي كيتصنتوا، حيت انا مربيه ما بين الدراري، ماشي مربيه وسط العيالات، مربيه في وسط فيه الرجال بزاف. donc الراب انا كبرت مع ناس الغيوان، كبرت مع مايكل جاكسون، كبرت مع مزيكا اللي ثقيلة واحد شي شويه، ماشي مزيكا ديال الدراري الصغار، OK. ثاني حاجه، انا ماشي كندير review باش نشرح لكم بال détail شنو كاين. انا ما كنفهمش في الراب كما كتفهموا فيه نتوما. انا كندير reaction، تقدر تعجبك، تقدر ما تعجبكش، حيت انا كندير شي حاجة كتعجبني انا، والحمد لله كاين بزاف ديال الناس تعجبهم. وداير في les commentaires كاين بزاف ديال الناس اللي كيعجبهم هادشي تندير. انا ماشي هي شي وحده اخرى اللي تقدر تشرح لكم ال track من A à Z. انا سميوني كالاخ reaction، كوزينا reaction، اي حاجة بغيتو تسميوها سميوها. انا في الاخير كندير داكشي اللي كيعجبني وكنعطيه لكم من قلبي، وما عندي مشكل مع حتى شي rappeur، ما عندي مشكل مع حتى شي واحد كيدير شي محتوى، ما عندي مشكل مع حتى شي واحد كيغني. وحاجه اخرى، عباده فلان ولا فرتلان ولا، حنا ما تنعبدو حتى شي واحد، حيت ما كاينش شي واحد كيدخل عليك الكفار للدار. كاين واحد الحاجة سميتها الله سبحانه وتعالى، هو اللي كنعبدوه. كنرياكتيو على المزيكا، ما كنرياكتيوش على الشخص. الشخص ما عندناش معاه مشكل، ولكن المزيكا عندنا معاه مشكل. سبعاتو من حقه انه يجاوب على راسو، حيت كثرات عليه الهضره، so جاوب على راسو السيد. ما غنجيش انا لا من جهة هذا لا من جهة هذا لا من جهة هذا. انا كندير reaction عامة على كل شيء. انا عا تسرح في الميديا، donc تلقاوها تسرح معايا، الله يرضي عليكم. so المونس راه جاوب سبعاتون، شوفوا شنو قال ليه، واش كانت المزيكا ديالو ثقيلة كما كان. صراحة ال clash ديال سبعاتون كان ثقيل. let's go، غنشوفوا شكون في روابا غيجاوبوا. so let's go. OK، اول حاجة كتشوفوا هنايا تقريبا tendance 6، يعني دخلت المزيكا في tendance 6 الدراري. ها هي، نشوفوا كيفاش ال plan، واش كاين شي ولا غير الفرشي. يلا سير على الله. التصويره ديال شي فيلم ولا شي مسلسل بنت قدامي. OK، I'm down. OK. OK، ابشي ابشي. نعطيه شي فلاش. ايش هادشي؟ واو، ايش هادشي؟ قبل ما بداو الدراري، عافاكم بعدا، واش كان انه logique بنادم انه يكتب track في ساعتين؟ في ساعتين، وغناه في ساعتين، وجاوب في ساعتين. زيدني طاف طاف تا كتقاف قاف، كيسحب لي الحاج في الامارات، باغي démo بحال شي قاف قاف. واه ناري، اش قال لي؟ ناري اخاي سبعات ونجبد لك امك، بروج ولا سبعات ونجبد لك امك اخويا. زيدني طاف طاف تا كتقاف قاف، كيسحب لي الحاج في الامارات. كيحسب ليه الحج في الامارات على ال plan ديال مو. باغي démo بحال شي قاف قاف، حاشا خالتي غير ولدك ما قراش، في الراب كيدور راس المقراش، كيغسل لي الدين ديال السيادو، دوا مع 10 نجابو مع 12. لا الدراري والله خذها باس البروج، ولكن واحد ال plan اللي ريسبكتيتو عليه هو انه قال لك بغا يدي مو الحج، يحسبوا الحج في الامارات واللعيبات. نتوما عارفين l'histoire ديال هذا ال plan هذا مع سبعاتون. ولكن في الاخر قال لك حاشا خالتي، يعني احترم، ريسبكتا امو، و بحال ماشي بحال شي ناس وحدين اخرين، روابا وحدين اخرين تيسبوا الماوات، تيسبوا الخواتات، يسبوا العرض، يسبوا الشرف، ما عندهمش المشكل. ولكن ريسبكتيت المون الصراحة على هذا ال plan هذا. زيدني طاف طاف تا كتقاف قاف، كيسحب لي الحاج في الامارات، باغي démo بحال شي قاف قاف، حاشا خالتي غير ولدك ما قرا. حاشا خالتي غير ولدك ما قراش. nice nice، good، وحق الله هادي ريسبكتيتو عليها الصراحه، ما خسرش الهضرة بالرجوع. في الراب كيدور هاز المقراش. في الراب كيدور هاز المقراش. كيغسل لي الدين ديال السيادو، دوا مع 10 نجابو مع 12. يلا قرر ما تسوى تبرر برنا. تخسر الهضرة ما نبينوش ها. حتى خرجنا منك كي جن جيني فاصل جاكي باقي كتجيني دم، ما انا الحاس خوتي في الدم، ويعطيك العزم مرة انت déjà في الدل، قريتك لغوص وما فهمتينيش، واخا انت في الاستوديو عقلك في الدرب، زعما الراب في الدم، هداك ولد حليم وانت ولد سيم، ودار لك بلايصه go fuck. الدراري. الدراري الدراري، شكون هاد السيمو هذا؟ بلاتي بلاش بلاش بلاش، شكون السيمو؟ واخا انت في الاستوديو عقلك في الدرب، زعما الراب في الدم هذاك. زعما الراب في الدم، هذاك ولد حليوه. ولد حليوه، انت ولد سيمو، دار لك بلايصه. Go fuck yourself and go fuck yourself. مشيت العربي و IQ بلايصه، نصك حمار. What the fuck؟ اش قال لي؟ دخل الشاب بالعربي. Yourself and go fuck yourself. مشيت العربي. امشيت العربي وال IQ بلايزا. بلايزا العشل بالعربي معروف، بلايزا هو اللي عنده ديك اللعيبة في ظهره، الله يشافيه. Plan باس لا دخونه، ولكن بلاتي. و IQ بلايصه، نصك حمار وربك متم. اللي بقى جمة ديال شي بلال وعيسى، كنديرو لا كنديرو مار، كنشعلو نار وما كاين امان. كنعرف حقي كوفي انا ناجي السبع، انت ذوقي حنان، وغنزير غدوز كي الحلال وانا كان. What the fuck؟ دخل هذا مريض، قال له جري السبعة ذوقي انت حنان. ذوقي حنان. اجي السبعة ذوقي حنان، ايه وحنان. السبع انت ذوقي حنان. وغنزير غدوز كي الحلال وانا كان العليم، كنديرو الراب وانت كدير امال، وباش تكتبو disque كاع. هاد ال plan هادي، هاد ال plan هذا روا باغا باغيين منك، راه بارين منك العليم. كنديرو الراب. كنديرو الراب وانت كدير عمل. وانت كدير امال، وباش تكتبو disque كاع كتعانيو. Toujours dans ma place بحال شي الكابتراس، كنعرف la mif، دوزنا la classe، اش داك la place، كنجاوبو ما 12، طلعت la mise، داك الراب ما طاش اخويا لا طاش. هذا ماشي clash، هذا فيتامين، غير طابي 19، بنادم بحال العطاش، بنادم بحال العطاش، وانا بيطاري انا نحط la base. Toujours dans ma place بحال شي الكابتراس، كنعرف la mif، دوزنا la mise، داك الراب ما طاش الكابتراس، كنعرف رمال، وباش تكتبو disque كاع كتعانيو. Toujours dans ma place بحال شي الكابتراس، كنعرف la mif، دوزنا la classe، اش داك la place، كنجاوبو ما 12، طلعت la mise، داك الراب ما طاش اخويا لا طاش. هذا ماشي clash، هذا فيتامين، غير اما وراه هذا النيت ماشي clash الصراحه، ما الا ما عرفتش عليه من كيهضر هنا، واش كيهضر عليه ولا عليه هو؟ على السبعة شو كنجاوبو مع 12. طلعت la mise، داك الراب لا طلعت la ما mise. طاش اخويا لا اخويا العطاش. طاش، هذا ماشي هذا ماشي clash. Clash، هذا فيتامين، غير Je pense كيهضروا عليهم. المهم انا الصراحة تيجيوني الكلمات مفهومه جدا، انا الا فهمتهم انا عرف وصافي. راه ما clash، ماشي شي clash اللي خداو عليه وقت ولا شي حاجه، فهمتوا؟ ما خداوش عليه واحد الوقت باش. طابي 19، بنادم بحال العطاش، بنادم بحال العطاش، وانا بيطاري انا نحط la base. Toujours dans ma place بحال شي الكابتراس، كنعرف la mif، دوزنا la classe، اش داك la place، كنجاوبو ما 12، طلعت la mise، داك الراب ما طاش اخويا لا طاش. هذا ماشي clash، هذا فيتامين، غير طابي 19، بنادم بحال العطاش، بنادم بحال العطاش، وانا بيطاري. الراب عندك راه رهيب. Next. Next، who next؟ صراحة ما جاني كلمات مفهومين لأقصى درجة، يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة، وصراحة شوية لا pour l'instant جاني clash ديال 17 أحسن من هذا. Voilà، هادشي اللي كاين، يعني ما خداش واحد المجهود باش يكتب، كان عليه ياخد واحد 24 ساعة شي شوية يعصر القلم ديالو، يكتب شي حاجة قاصحة ديال بصح، فهمتوا؟ هما زربوا على داك الشيء بالزربه. So هذه كانت ال reaction الدراري ديال اليوم. خلي commentaire بحال وجهك، خلي commentaire بحال وجهك، انا معاكم حروبات. سير تهلاو لي فراسكم، نشوفكم على خير. ما تنساوش تخليو like، commentaire كما قلت لك بحال وجهك، وخلي ليا subscribe، خلي لي subscribe باش نكملوا 10,000 متابع. قولوا لي شنو هي ال reaction اللي بغيتو next، خلا خونا المونس next الدراري.